كتابه الكريم العدو الذي ينتظر بني آدم منذ أن خلق الله سبحانه وتعالى أباهم آدم عليه السلام، ألا وهو الشيطان. قال الله سبحانه وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من إيه؟ من أصحاب السعير. لابد للإنسان أن يكون عنده يقظة. أنت تتعامل مع عدو يتربص بك، والمؤمن دائما وأبدا يعرف ما هي الأشياء التي تجعله يفعل هذه الأفعال التي تقربه من عدوه، والتي تجعل عدوه يعني يشمت فيه، والتي تجعل عدوه يتربص به الدوائر. ولذلك من أفضل الأشياء التي يجب على الإنسان وأن يراعيها، ومن أهم الأشياء التي تؤثر في الإيمان وفي صلتك بالله تبارك وتعالى، أن يكون الإنسان على بصيرة من أمره. شوف، خلي بالك، اسمع لهذا الحديث جيدا. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب. مش ممكن يعني هيجي في يوم من الأيام الناس اللي بتصلي في المساجد هتعبد الشيطان. يئس الشيطان، يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب. ولكن إيه؟ ولكن رضي بالتحريش فيما بينهم. رضي بأن يغرس العداوة والبغضاء. ممكن ما يكونش في مشكلة بينك وبين أخيك المسلم أبدا إطلاقا، ولكن الشيطان يأتي إليك ويكبر الموضوع، يجعل الشيء الصغير جدا كبير عظيم، بحيث أن يكون هناك القطيعة، وأن يكون هناك الحقد، وأن يكون هناك الغيبة والنميمة، وأن يكون هناك الحسد، لأنه يريد أن يأخذ من ورائك الحسنات، الأعمال الصالحة. يبقى أنت ماشي عمال تركع وتسجد وتدعو الله سبحانه وتعالى وتقرأ القرآن ونيتك طيبة، ولكن الشيطان أذكى منك. شوف، خلي بالك، يأتيك على غفلة من أمرك، ويأتيك بغتة، ويأتيك من الشيء الذي تحبه أنت. ربما أن يأتي لك من يعني سبحان الله ورضي، ولكن رضي بالتحريش فيما بينهم، يكبر المسائل. أحباب النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال: خلي بالك، المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره. يعني الإنسان حينما يأتي ويستحقر المسلم، دي سبحان الله كأنه يناصر الشيطان والعياذ بالله. لذلك يا أحباب النبي عليه الصلاة والسلام، الرسول عليه الصلاة والسلام وضح لنا أمر هام، ألا وهو إن ربنا سبحانه وتعالى يقبل القلب المخلص لله تبارك وتعالى، القلب التقي النقي الذي لا حقد فيه ولا باغي ولا حسد. ولذلك كان من جملة دعاء سيدنا إبراهيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سليم يعني سليم في التوحيد، سليم من الحقد والحسد والبغضاء والكراهية. ولذلك أهل الجنة، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، بيكونوا وربنا بيقول ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. في أمر هام جدا يا أحباب النبي عليه الصلاة والسلام، إن الإنسان حينما يجد أن بينه وبين في أخيه بعض شيء شحناء مثلا، أو أنه يعني هناك نوع من أنواع سوء الفهم، على المسلم وأن يبادر بإلقاء السلام، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال لا يهجر المسلم أخاه فوق ثلاث، وخيرهم الذي يبدأ بالسلام، تسلم عليه. سبحان الله. وفي رواية أخرى لا يهجر المسلم أخاه فوق ثلاث، ومن فعل ذلك فمات دخل النار. ده مصيبة. يبقى أنت الواحد بيصلي وبيدعو ربنا سبحانه وتعالى، وعلشان الشيطان يضحك عليه ويغرس العداوة والبغضاء ويضيع الأعمال الصالحة،
وضيع كل الحسنات اللي انت بتسعى اليها. لذلك احباب النبي عليه الصلاه والسلام مهم جدا على كل انسان وان ينظر في قرار نفسه، يعني وينظر الى اخوانه، يتفقد من الذي هو يعني عنده زعلان مني، من الذي يقاطعني، من الذي بينه وبيني يعني شيء سوء فهم، ولا بد وان يسارع الى الاصلاح، ولا بد وان يسارع الى الايه؟ الى القاء السلام، ولا بد وان يسارع الى الاعتذار ان كان مخطئا. كان مخطئا ان يقول لا انا اسف، مفيش اي مشكله خالص. ولذلك ده سيدنا، احنا مش هنكون احسن من سيدنا ابو بكر الصديق لما كان جالس في مجلس وفيه واحد من المشركين، واحد الصحابه بيقول كلام على مشرك مش على مسلم. ابو بكر الصديق قال لهم ايه؟ اتقولون ذلك في سيد قريش؟ يا عم انت وهو بتقول ايه؟ ده راجل، ده سيد من سادات قريش، ده بيدافع عنه هو فين؟ وهو اصلا مشرك. يقول بذلك ابو بكر انما قال هذه الكلمه ليه؟ يؤلف من ايه؟ يؤلف من قلب الرجل. هم عمالين يشتموا، يعني يقولوا على واحد من يعني من قريش كلام، الرجل وقف. ابو بكر الصديق يعمل ايه؟ قال اتقولون ذلك في سيد قريش؟ انما فعل ذلك، انما قال ذلك مدافعا علشان يعمل ايه؟ يؤلف من قلب الرجل. فراحوا شكوا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا ابو بكر الصديق يعني اغضبت صاحبيك؟ ساعتها في اغضابهم يعمل ايه ابو بكر الصديق؟ قال لا يا رسول الله. ثم ذهب الى اصحابه وقال يعني بيسالهم هل اغضبتكما؟ قالوا لا والله يغفر الله لك. ايه المشكله ان انت تيجي لواحد بينه وبينك سوء فهم وتقول له انا زعلتك في الشيء؟ انا اسف لو انا يعني زعلتك في هذا الامر. ولذلك يا احباب النبي عليه الصلاه والسلام ينبغي علينا الوحده، المجتمع المتماسك، المجتمع كما نتراص في الصفوف ايضا القلوب تكون على قلب رجل واحد. ودي من افضل النعم التي يعني من الله عز وجل بها على امه الاسلام. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يردنا إلى دينه مردا جميلا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يؤلف بين قلوبنا.